السلام عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على رسول الله. حبيت ندير لكم هذا الفيديو اليوم، هنا le 3 جانفي 2020. الناس مازالها دايرين هنا هذو النجوم وهذو الاحتفالات، ومن مازالهم على كل حال العيد تاعهم يخلص le 6، le 7 يبداو ينحوا الامور هذو. المهم حبيت برك ن partager معكم شوية هذه. المهم البرد راح يقطع. على كل حال رانا في مدينة اوفنبورغ. المهم هنا كي تكون شاد التليفون كاميري، pourtant تليفون صغير شوية، يقعدوا كاع يشوفوا فيك. تسمى لو كان نقبض الكاميرا الكبيرة وتقعد الناس قاعد تقعد تشوف فيه، شغل يحيروا شنو. خاوتك ربي يعاون كاع المؤمنين ان شاء الله. هذيك تكون كشرح لها هذه. المهم هذا وكملت درت dédicace لخاوتي اللي طلبوني في dédicace. واللي يحوس كاش dédicace ولا خاوتي، قلت لكم هذيك النهار ما تكتبوش deux fois باش كاع الناس نقدر ندير لهم. فعوض ما نكتب ورقة صغيرة نخرج بها ندير dédicace، نعشي كاتب 7 اوراق هما كاع الاسماوات معاودين. على بالي كاين اللي حاب يسمع اسمه. والله مش نقول لكم ربي يحفظكم خاوتي. هذا يبيع la crème. هذا هاكو تحوسوا معايا خاوتي يا اخي، ما ماشي لازم غير الطوموبيلات، منها ونديكم تحوسوا. كاين عندي بزاف les vidéos خاوتي اللي حاب يشوف التحواس ادخل. كاين اللي كاين كيسموه les vlogs درتهم في الطاليان، كاين les vlogs درتهم partout في سان مارينو ثاني، واحد البلاد جاية تلاصقه مع الطاليان. المهم انا داخلين هذا الحانوت ولا هذا ال supermarché ولا هذا واش تقولوا له، كارشتات واسمو. صحابي راهم الفوق يستقهواو، هيا ندخلكم معايا ونوريكم شوية. هيا الصيكان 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 خويا 20%. هيا الصيكان الصيكان، هيا السوايع السوايع السوايع. سوايع كاع les marques. نطلعوا الفوق حنايا. هيا المناقش يا حبيبي يا الله. تحت يبيعوا صبابط والعفايس تاع نسا وتاع، وهنا côté تاع الرجال. هذا ال côté ما كان لا نوريه لكم تاع نسا. هادو حوايج تاع الرجال، وكاين ثاني ال solde هم 20% خاوتي، هم دايرين 20%. هيا المقالي المقالي والعفايس تاع électronique والحوايج تاع الديار، والفوقه حاجة تاع sport. والفوقه حاجة تاع sport. صحابي هم هنا. نوري لكم باك شوية، هم دايرين 50% خاوتي. بصح 50% خاوتي يكذبوا خطرات. شو 20%؟ صدقوني خاوتي يكذبوا خطرات. خطرات الحاجة دير par exemple خاوتي، خطرات الحاجة شحال تسوى؟ شوفوا اللي تسوى 20 اورو، واش يديروا لها؟ يديروا لها 50%، سما تولي 10 اورو. لا هما كيف يديروا لها 35 اورو ويديروا لها نص 17، يقدر يربح معاك. شوفوا اللي قوات خويا خاوتي. هذا لا ريح لا والو، هذا ما نقدرش نلبسهم انا، تاع ثلج وتاع vélo وتاع moto وتاع. كاين بزاف les trainings وكاين بزاف الامور، les casquettes، les trainings من les souliers. حبيت برك نحوس بكم شوية خاوتي. ام البالوات عندي صاحبي منين يعقب منا المهم مانيش قادر نلعب ونصور. انا راني لاعب كاع les catégories على كل حال. المهم هاي بوليسيا دورتموند حراشيه، الا جات حراشيه، الا جات حراشيه محينك. تحية للحراش، كنت بكري نسكن ثم. يا الحراش الزينه. هاي المنشن خويا، البايرن. انا على كل حال ما نسيبورتي حتى équipe، والله ما نسيبورتي حتى équipe خاوتي. نحب كرة القدم وصاي. الشوكولا، طباسة، فايس، les châles. هذا حانوت غير صغير، وكان تروح للحانوت تاع منشن اللي تفتح الكازوز كاع، وكازوز فرنسا وكاينه. ها les sucettes كاع، تحب sucettes؟ ها كاين sucettes خويا. شوكولا ثاني منا، ثاني الميل الاخرى ثاني فيها. كاين Deutschland، Germany، المانيا، كاع باللغات. هنا البالوات. هنا وشنو ثاني؟ الله، هذا خاوتي بالو ما هو له. صبروا شو خاوتي، بغيت ندير لكم هذه العفسه. Oups. نحيت الظفر على بها ما قادر نشدو بلا ما اللي درتها. اصبروا، واحد، زوج، ثلاثة. لازم تقبضها غير في كان واحد شاد لي التليفون. هيا من الحفايس هذوك تاع البحر تاع هذا. صحابي راهم من هي، مانيش حاب نصورهم parce que كيما انا ما نحبش نتصور وما نحبش نبان، هما ثاني ما يحبوش يبانوا، ما يحبوش يتصوروا، فهمتوا؟ المهم هذه هي. الطوموبيل حطيتها في واشنطن وجيت نمشي، وخفت نجي نحطها تحت هذا ال supermarché هذا اللي راني فيه ويغرقوا عليا من بعد، parce que على 7 يغرقوا عليا، يغرقوا الاخر. المهم خاوتي، صحابي راهم لهيه، نديكم برك شوية تضربوا دوره هنايا هكا تمتع. راكم تسمعوا في الحس تاع العرب. خاوتي اقسم بالله حنا العرب غير catastrophe. اسمع بك ليا ابي تشوفوا فيهم الحس تاعهم يوصل قبل الصوره. الله غدا خطا خطا دنا ولا نحشم. هاي هيا خاوتي نخليكم، هيا تهلاو في روحتكم، اضربوا ال like، صلوا على رسول الله، واشترك في القناة اذا ماشي مشترك. نديكم لهذه ال côté برك، صبروا برك. هادو تاع الموطوات وتاع، شوف خاوتي الصباط، الصبابط خاوتي، اللي يحب يجي هنايا ويسيي الصباط. شوف تحب تسيه في الحجر، الحجر واللوح. الصبابط هادو غاليين بزاف. شوفوا شحال يدير، 200 تاع الجبال هذا. تشوفوا الشبراي هذا ولا سبري اللي ترش على الصباط وتحكم. 20% ثاني دايرين هم القرعة تاعهم وكاع اللي يطلع للجبال. لو راني نزرب واقف في التصوير خاوتي. المهم هم ديك واسمهم تاعهم. شوف هذا الكابيتشو هذا تلبسو نهار اللي تكون كاينه الشتاء ولا راكم تسمعوا، هذا تكون كاين الشتاء. كاين ثاني الصبابط منه. هذا ثاني خوتي تاع الصبابط كاع، تاع الصبابط وتاع غسيل الحوايج وكاع. كاين ساكوشات، كاين هذوك المطارق راك تشوفوا فيها. ايا خوتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم. ضربوا اللايك وصلوا على رسول الله. نحبكم في الله. السلام عليكم.